مشاهدينا طبعا زي ما ذكرنا لحضراتكم ان الاعشاب الطبيه في الاونه الاخيره ويمكن كتير من الدول الغربيه ويمكن من اهمها المانيا ابتدت من بدري قوي في ان هي يكون عندها اجزخانه طبيه طبيعيه من الاعشاب. في بعض الاجزخانات والاماكن معينه موجوده في المانيا ما فيهاش ادويه كيميائيه او فيها جزء خاص بالاعشاب الطبيه في كل مكان. حتى في السوبر ماركتس الكبيره هتلاقي برضو ان في مكان مخصص للاعشاب الطبيه اللي ممكن بتساعد في احيانا كثيره جدا. يعني احنا مش هنقول في مثلا في مرض واحد او في مشكله واحده، لا ده في تقريبا جميع الامراض. طبعا احنا عارفين ان الموضوع ده عندنا من زمان جدا من ايام القدماء المصريين، وعندنا ما يثبت بالفعل ان القدماء المصريين هو اول ناس ابتدوا ان هم يداووا بالاعشاب. مهم ان احنا نعرف بعض الاشياء الخاصة بالامراض اللي نقدر نقول ان هي منتشرة نوعا ما وممكن ان احنا نتغلب عليها بحاجة بسيطة جدا بعشب خفيف جدا ان احنا نعمله زي الشاي، وممكن ان هو يساعد جدا في حل هذه المشكلة. بسعدنا النهارده ان يكون معانا المهندس حسين السيد حسين المتخصص بالاعشاب الطبية. اهلا بيك معانا. اهلا وسهلا بحضرتك. زي ما اتكلمنا كده الاعشاب الطبية دلوقتي خلاص هي يمكن احنا قلنا المانيا واليابان والصين وكل دول العالم ابتدت دلوقتي خلاص تتجه الى هذا. ده فعلا يعني العالم كله بيتجه للطب البديل. العلاج بالاعشاب ملوش سايد افكت مقارنه بالادويه الموجوده في العالم دلوقتي. كمان بالاضافه ان يعني فوائده الصحيه كويسه على المدى البعيد بتبان، وفي نفس الوقت اثرها بيكون كويس جدا. دول العالم كتيره دلوقتي الصيدليات عندهم هي عباره عن مكان علاج بالاعشاب. الادويه بقى والكلام دوت قل كتير عندهم، وده المستقبل، ده اللي جاي بعد كده. هي يمكن دي الخطوات الاولى اللي تخطاها العلم في هذا الاتجاه، واكيد بعد كده هتبقى واحده واحده هنشيل دواء كيميائي ونحط دواء بديل طبيعي، لان فعلا حتى الادويه الكيميائيه طب ما بالفعل معموله من الاعشاب، يعني اكتريتها معموله من الاعشاب الطبيه، فليه احنا نحط عليها كيماوي ممكن انها يؤثر بعد كده على المدى الطويل على الانسان. كلام حضرتك مظبوط. يعني هم حتى لما بيكتشفوا اي دواء بيلاقوا له سايد افكت بعد كده، حتى افضل الادويه بيلاقوا لها في مرور الوقت فيها مشاكل. فقال لك لا، طب احنا بقى نقلل الموضوع دوت بقى، ان هو ان الناس عندهم بيهتموا بالفرد، عايزين هناك ان هو يحافظ على صحه المجتمع اكتر من خلال ان هو علاج بالاعشاب بجرعات معينه وقائيه ليهم بتحميه بعد كده ان هو ما يحصلوش مرض، بتحميه بعد كده ان هو طبعا بيحافظ على صحته ويكون بصحه كويسه. ده الاتجاه الجديد بقى، ان هو دلوقتي يتجه ان هو العلاج بالاعشاب. يمكن برضه من السلبيات اللي بنقولها الاشياء الكيماويه اللي دخلت في كل حاجه في حياتنا، منها الميه ومنها الخضار والفاكهه، كل حاجه بقى فيها كيماويات. دلوقتي من ضمن الاثار الجانبيه والسلبيه ليها نقص المناعه في الجسم. تمام. نقص المناعه مهم جدا سواء كان للكبير او للصغير. هل تغلبتم بالاعشاب على مشكله نقص المناعه سواء كان عند الاطفال او عند الكبار؟ تمام. هي فعلا في حلول طبيعيه كمان جدا وكويسه جدا لعلاج المناعه، على راسها طبعا العسل النحل. ده افضل المغذيات مثلا لعلاج المناعه وتقويه المناعه. يعني ومنه نوعين، النوع اللي هو بيبقى الخاص بالعسل الجبلي، تمام، ده بيحتوي على انتي اوكسيدنت بيزود جهاز المناعه 18 مضاد للاكسده. مضادات اكسده بيزود جهاز المناعه 18 ضعف. تمام. في كمان عسل مثلا زي العسل البلديه الموجوده عندنا هنا، زي عسل حبه البركه او عسل زهور الموالح. دي من الحاجات برضو بتقوي جهاز المناعه جدا، لانها تحتوي على مضادات اكسده عاليه جدا. كمان في اعشاب بتبقى مفيده جدا طبعا. لا قبل ما ندخل في الاعشاب، لو اتكلمنا عن العسل، يمكن احنا زي ما سمعنا من زمان قوي ان العسل ثبت علميا ان هو علشان نستفيد من العسل باقصى استفاده ان احنا بناخد شراب العسل مش العسل نفسه. ان احنا مش ناخد معلقه العسل الصبح ونقول هو ده المظبوط، لا احنا بندوبهم في شويه ميه وناخدهم. هل ده بالفعل سليم؟ ده كلام سليم. حتى هل فعلا بتاخد الصبح؟ ده اهم حاجه انه تاخد الصبح اول حاجه. هو طبعا افيد حاجه بتوصل للجسم يستفيد منها بتكون الصبح على طول على الريق. تمام. كمان بالاضافه ان هو احنا ليه بندوبه مثلا شويه ميه دافيه شويه؟ ليه؟ لان الجسم كله ساعتها يستفيد من كميه السكريات اللي فيه. الامتصاص يعني. كمان في الامتصاص بيكون الامتصاص اسهل بياما. كمان الجسم بيستفيد منها بصوره سهله جدا لما تكون شويه ميه عليها مثلا نص كوبايه مثلا ميه دافيه وتحط عليها معلقه العسل وتدوبها وتشربها الصبح، تبقى ليها فايده للجسم قويه جدا، تديك طاقه طول اليوم كويسه جدا. زائد انها طبعا على المدى البعيد انت بقى لو موظف على مثلا بياخد العسل طول اليوم تلاقي عنده جهاز المناعه قوي جدا.
هو العسل بالفعل يعني شيء جبار، وهو فعلا ذكر في القرآن. تمام. ومش بس العسل، ده النحلة نفسها، سم النحلة علاج لأمراض كثيرة جدا. يعني يمكن سبحان الله، يعني ربنا فعلا ما بيخلقش حاجة إلا ليها سبب أكيد كبير جدا في حياة الإنسان والبشرية. نسيب بقى عسل النحل، وقلنا إن احنا ناخد تقريبا معلقة عسل كل يوم الصبح بشوية مية دافين، سواء كنا للكبار أو الصغيرين. الصغيرين طبعا ما يبقاش سنهم عن سنتين. بيتضايقوا منه، ممكن يتحط على العصير. لو هم بياخدوا عصير طبيعي يتحط عليه. طيب كده بالنسبة للعسل، ايه تاني للمناعة؟ هو في عشبة مشهورة جدا اسمها عشبة الإخناسيا أو الإشناسيا. العشبة ديت بتبقى بيسموها يعني عشبة المناعة. بيتعمل منها دواء، حتى زي ما حضرتك كنت بتقولي بالدواء بيتعمل من الأعشاب في البداية، بيتعمل منها دواء اسمه إيميولانت. الدواء ده لتقوية المناعة برضه. بالظبط. العشبة دي ممتازة جدا في تقوية المناعة. في منها حتى بيبقى ممكن يتعمل منه مشروب للأطفال الصغيرين. تمام، وده عشان يقوي جهاز المناعة بتاعهم. طب أنا كعشبة أخده إزاي للأطفال أو للكبار؟ تمام، هو بيبقى عبارة عن مثلا زي نفس طريقة عمل الشاي. تاخد منه مثلا، بيبقى مثلا تي باكيتس موجودة مثلا منه في منافذ البيع بتاعته، أو إن هو مثلا معلقة صغيرة بتحط فيها، تحط عليها مية مغلية. تمام، لو عايزة مثلا طبعا تضيفي سكر أو تضيفي عسل تحلي بيه المشروب ده. عسل ده عشان يبقى الاثنين مع بعض. تمام، ده هيقوي جهاز المناعة جدا. العشبة دي ممتازة جدا في تقوية جهاز المناعة. كمان لو معاها حبة البركة، تمام، حبة البركة بتحتوي على مضادات أكسدة عالية جدا. كمان الحبة ولا الزيت؟ اللي ممكن تحط حبة البركة عادي نفسها هي، أو الزيت اللي يعجبك برضه، بس لو حبة البركة كويس. تمام، زائد كمان الشاي الأخضر. يعني احنا لو عملنا ميكسنج كده، هو شاي أخضر مثلا ومعاه مثلا عشبة الإخناسيا ديت، ومعاه كمان حبة البركة والعسل النحل. وعسل النحل، ده ميكسنج عالي جدا لتقوية جهاز المناعة. تمام. فيهم كمية مضادات أكسدة عالية جدا. ده كبار وصغار ممكن ياخدوه؟ كبار وصغار. ولا كذا مرة في اليوم؟ هي كفاية، ما هو بصي أي جرعة بتبقى مثلا مش هتزيد عن 2 ل 3 في اليوم. لكبار أو صغيرين. تمام، عايزين نحليه مثلا عشان الأطفال الصغيرين يقدروا ياخدوه، ممكن يمتنع مثلا عنه، ممكن نحليه، ممكن مثلا يضيفه على العصير حتى. نحط الحاجه ديت على العصير، وممكن الطفل مثلا يشرب عشبه الإخناسيا ديت كده. هو في منها متواجد في السوق بنكهه البرتقال مثلا. الاطفال بيحبوها، دي بتبقى كويسه ليه. دي حاجه سهله جدا، وممكن اي حد ان هو يعملها سواء كان للاطفال او للكبار. طب لو اتكلمنا بعد كده في حاجه ثانيه المناعه ولا الإخناسيا؟ هي دي افضل حاجه، عشبه الإخناسيا ديت مع عسل النحل. مع عسل النحل، حبه البركه. تمام. طيب نيجي بعد كده لو اتكلمنا عن امراض الحساسيه، ويمكن امراض الحساسيه ليها انواع مختلفه. يعني في حساسيه صدريه اللي هي الخاصه بالتنفس. تمام. في حساسيه جلديه، في حساسيه، في كذا نوع من الحساسيه. ازاي تغلبتوا عن المشكله دي؟ ولو خصصنا شويه عن الحساسيه مثلا اللي هي حساسيه التنفس، تمام. ايه اللي ممكن يفتح الشعب الهوائيه سواء كان للاطفال او للكبار؟ تمام. عايز اقول لك ان في مجموعه من الاعشاب كده اهوت لو خدناها هتوسع الشعب الهوائيه كويس، هتطرد البلغم، هتطهر الجهاز التنفسي. والاعشاب دي حتى مش غريبه عندنا، احنا حتى مشهورين احنا من زمان. حضرتك قلت من الاول من قدم كمان ان احنا كنا بنستخدم علاج بالاعشاب دوت. الاعشاب دي بتبقى بسيطه جدا، اللي هي بتبقى عباره عن ايه؟ اوراق جوافه. لا اللي بياخدوها في الكحه. تمام، الله ينور على حضرتك. وفي كمان اللي هو الزعتر، النعناع، الكافور. احنا قلنا اوراق الجوافه في الاول. في تاني البردقوش، ميكسنج كده لو عملناه مع بعضه. تمام. هو موجود في شاي مثلا، او في مثلا تي باكس مثلا بيبقى اسمه التنفس المريح. ممكن تفتح لنا نشوف شكله ايه؟ تمام. لان ساعات الواحد بيخاف من الحاجات المقفوله ونقول يا ترى ايه اللي جواها. تمام. يعني ده اللي هو الخلطه بتاعت الامراض التنفس عامه. تمام. نشوفها مع بعض ومع الساده المشاهدين. تمام. هي تشبه شويه الزعتر. تمام. في شكله، ممكن توطي ايدك بس شويه كده. ايوه. ده بيبقى خلطه ل طبعا احنا شايفين برضه من الحاجات المهمه اللي عايزين نتكلم عنها الاعشاب ولونها. لون العشب لما بيبقى على اللون الاخضر ده دليل ان هو يعني مظبوط وصح وصالح للاستخدام الادمي. في بعض الاحيان بنروح لناس بنلاقي الاعشاب مصفره لونها على اصفر، وعاده بيكون فيها حشرات احنا مش شايفينها بس بتبقى موجوده، فناخد بالنا قوي من المكان اللي بنشتري منه الاعشاب. تمام. لان دي ممكن نيجي نصلح حاجه نبوظ حاجات تانية كتيره جدا في صحتنا باستخدام خاطئ لاشياء غير مصرح بيها للاستخدام. دي نمره واحد. ده بالنسبه هو ايه؟ حاجه بتوسع الشعب الهوائيه زي ما قلنا، وتطرد البلغم، وكمان بتطهر الجهاز التنفسي بشكل عام. دي كويسه طبعا الناس اللي بتعاني من حساسيه الصدر،
تبقى ممتازه ليهم جدا. طب حبهان كانوا بيحطوا حبهان برضو، هل الحبهان ده ليه؟ بصي احنا بنتوخى الحذر في الموضوع دوت، احنا بناخده بغرض وقائي طبعا. ما بنقدرش طبعا نبعد عن استشاره الطبيب ولا نقدر نبعد عن الارشادات الصحيه. احنا طبعا لازم طبعا بنختار الحاجه دي من مكان طبعا واثقين منه. طبعا بنرجع للدكتور لما نيجي نستخدمها، اخده ولا ما اخدهوش؟ تمام، لان ممكن يكون في بعض الامراض تتعارض مع بعض. تمام صح، او بيتعارض مع مركب معين او دواء هو بياخده ما ينفعش ياخد معاه الا عشب ده. بالظبط. تمام. لكن احنا بصرف احنا بقى يعني لو هنمشي بقى على الطريق الصحيح من الاول، يبقى احنا بناخد الحاجات دي كغرض وقائي من البدايه، ان احنا بيجي جهاز المناعه بتاعنا. بنتعرض مثلا خلال فتره الشتاء لامراض الانفلونزا والبرد كتير جدا، دي حاجه بقى طبعا بتخلينا طبعا يعني نقاوم المرض اكتر، بتقوي جهاز المناعه بتاعنا اكتر، يدينا قوه تحمل اكتر. هل بناخدها في الشتاء ولا ناخدها قبلها بفتره عشان يبقى جهاز المناعه اخد وقته في ان هو يبقى يعني يستجيب لهذا العشب؟ هو لو حد مثلا بيعاني من حساسيه الصدر ممكن يتناول دي عادي طبعا في بصفه يوميه. بصفه يوميه عادي، لو مثلا يعني ياخدها كبديل لكوبايه الشاي مثلا، كبديل ليها، وهتبقى صحيه ليه جدا وهتفيده جدا. تمام. مع ممكن مثلا عسل مثلا معاه طبعا زي ما قلنا، او هيزود يعني حتى لو هو مش عاجبه في الاول بعد فتره بيبقى طبيعي، بالعكس هيبقى بيحبه اكتر يعني من اي حاجه مسكره. كلامك مظبوط. طيب دي بالنسبه للحساسيه، حساسيه الصدر او التنفس. طب الحساسيه الجلديه هل ليها علاجات؟ هو الحساسيه الجلديه بيبقى ليها علاجات طبعا. بس على اساس طبعا الحساسيه دي سببها ايه مثلا؟ هل متعلق باغذيه معينه ولا ده مثلا مرض مثلا ناتج عن عدوى معينه مثلا من شخص تاني، او دواء او اكله معينه بالظبط، او يعني ممكن يكون كذا سبب. في الحاله دي طبعا هو بيرجع للدكتور الاول. تمام. وبعد كده طبعا بيعمل وقايه بقى مثلا، او بياخد مثلا زي مثلا دهان زيوت معينه بتستخدم مثلا على الجلد مثلا عشان تخفف من الالتهاب دوت او تخفف من التقرحات اللي بتحصل له. تمام. طبعا في زيوت بتبقى مفيده جدا طبعا، بتعمل مهدئه يعني مهدئه للجلد نفسه. مهدئه للجلد. زي ايه؟ زيت ايه؟ ومرطبه ليه، زي مثلا زيت مثلا لوز الحلو. ده مرطب للبشره وللجلد، مفيد جدا للبشره، حتى بيستخدم كماسك مثلا للسيدات ممتاز جدا، وللرجال برضه ممكن يستخدم عادي مفيش مشكله منه. كمان بالاضافه طبعا في مثلا يعني في مثلا حاجات بتبقى مثلا صابونه مثلا اسمها صابونه تطاميه البحر الميت. دي ميزتها انها بتعمل تنظيف عميق للبشره، بتغذي البشره، كمان بتعمل حمايه ليها، وهي برضه صابونه طبيعيه معموله من البحر الميت. تمام. دي ممتازه جدا. دي زيوت كده اهو. في مثلا زيوت طبعا خاصه مثلا انت بتقولي مثلا حساسيه اللي هي طبعا كده اللي هي خاصه بالجلد. صمغ النحل ده من الحاجات اللي هي بتعمل طبعا بيستخدم طبعا من يعني النحال بياخدوه من الخليه. النحل بيستخدموا ايه؟ صمغ النحل دوت بيستخدموا ان هو طبعا بيعمل وقايه لنفسه طبعا من البكتيريا والميكروبات. سبحان الله، يعني ربنا اوحى للنحل ده كده. السم اللي هو ايه؟ اللي هو الشمع؟ لا ده غير الشمع، حاجه اسمها ماده اسمها صمغ النحل او تسمى البروبليس، بتستخدم في تقويه المناعه. تمام. وفي بيتعمل منها كمان صابونه اسمها صابونه صمغ النحل. وده متوفره موجوده يعني؟ متوفره. يعني الواحد يسال عليها فين؟ عند مين؟ طبعا بيبقى في منافذ بيع خاصه بكده طبعا، مثلا في مولات طبعا، او يعني يكون مكان متخصص في بيع عسل النحل. هو اللي ممكن تمام. شركه موثوق منها، شركه موثوق منها وليها اسمها كمان، المفروض نروح لها حاجه. اكيد. تمام. دي حاجات كويسه للحساسيه طبعا مع طبعا استشاره الطبيب وعلاج طبعا اللي هو بيتابع الطبيب معاه، لان هو طبعا لازم يكون متابع استشاره الدكتور. وكمان لازم يكون في حته طبعا اللي هو طبعا بقى الارشادات بقى الصحيه السليمه، النظافه الدايمه. تمام. دي طبعا بتعمل له وقايه بمرور الوقت، مش اللي هو لو مشي على الخطوات دي مش هيحتاج ان هو يروح للدكتور، او هتبقى ان هو مثلا هيروح للدكتور في مرات قليله جدا. طيب بالنسبه للشعر وتساقط الشعر وفروه الراس وامراضها، يمكن من اهمها هي القشر اللي هو بيبقى كتير موجود عند الناس سواء كان سيدات او رجال او اطفال. وتساقط الشعر في فتره نقول الفترات اللي هي ايه؟ تغيير المواسم كتير بيقع الشعر. هنا في برضه حلول، احنا سمعنا قبل كده عن حلول عديده، لكن بتبقى في مشكله في ان هي بتاخد وقت طويل جدا عشان تحس بالحاجه اللي انت عملتها دي الطبيعيه يعني. هو كلام حضرتك مظبوط. هو طبعا بس هي بتختلف من السيدات للرجال حته تساقط الشعر ديت. طبعا الرجال بيبقى داخل فيها العامل الوراثي اكتر، اللي هو الصلع بعد كده بيبقى مع الرجل. والعامل الوراثي ده طبعا حتى الطب ما قدرش يتوصل لحل ليه، بس طبعا ممكن في حلول تبقى كويسه كده يعني تساعد ان هو مثلا شعر يبقى قوي بيتحافظ عليه بصوره كويسه، شعر صحي. طب ده بيبقى ازاي؟ طبعا لازم ده طبعا بيجي بدايه طبعا من الحاله النفسيه بتاعتنا. لازم طبعا التوتر والعصبيه من الحاجات اللي هي بتقفل الشرايين اللي بتوصل الدم للشعر، فطبعا لازم نبعد عنه. فبيضعف الشعر. تمام. طبعا لازم التغذيه بتاعتنا لازم تكون صحيه. لازم بناخد مثلا او بناخد حاجه مثلا بتنشط الدوره الدمويه، القرفه والزنجبيل.
دي من الحاجات الممتازه جدا يعني مثلا تنشيط الدوره الدمويه عشان توصل الغذاء بتاعنا للشعر. تمام. دي ممتازه. حتى في شاي اسمه شاي الجينكا، ده معانا هنا اهو، ده برده من الحاجات الكويسه جدا. ده عشبه اسمها الجينكا اساسا. دي موجوده عندنا في مصر ولا بتتجاب من بره؟ هي ديت موجود منها بره وفي منها اظن في مصر. تمام. دي عشبه. تمام. هي العشبه ديت اساسا بتعمل على حته توصيل الدوره الدمويه كويسه للمخ. تمام. توصل كمان للفيد الدوره الدمويه كمان اكتر، مع عشبه ثانيه اسمها الجوتوكولا. تمام. العشبه ديت بتبقى كويسه في تنشيط الدوره الدمويه عشان توصل الغذاء بتاعنا كمان كويس للمخ وللشعر، توصيل الاكسجين كويس. تمام. ده بتتاخد برضه زي الشاي بالظبط، زي الشاي بالظبط، مره او مرتين في اليوم. مظبوط. مش مهم بقى قبل الاكل، بعد الاكل دي ما بتفرقش. هو يفضل بعد الاكل. تمام. عشان يعني تنشط الدوره الدمويه اكتر، لان بعد الاكل ممكن احيانا بيحصل خمول. تمام. لا، وفي حاجه ثانيه برضه، يعني يمكن كتير من الناس كانت بتاخد اعشاب عملت لها مشكله في جدار المعده، يعني المعده نفسها اتاثرت. تمام. في بعض الاعشاب بتؤثر على جدار الامعاء والمعده وبتعمل التهابات وبتاثر على عمليه الامتصاص. تمام. فدي لازم الواحد يكون اكل قبلها او واخد لبن، او يعني ليها طريقه معينه. هنا لازم بنسال متخصص نقول له ناخدها امتى وازاي. مظبوط. كلام حضرتك مظبوط. هو طبعا في اعشاب طبعا احنا بنبتعد عنها لو حد بيعاني من قرحه المعده. تمام. وحتى في العسل في اعسال بتبقى مفيده حتى الناس اللي بتعاني من قرحه المعده، زي العسل الجبلي او عسل مثلا نوره البرسيم. دي الحموضه بتاعتها بتبقى قليله، ما بتضرش مريض قرحه المعده خالص. تمام. عشبه زي الزنجبيل ديت مثلا احيانا بتضر مثلا المريض لو عنده قرحه معده. تمام. نحاول بقى ناخد حاجه ثانيه مثلا بديله ليها تنشط الدوره الدمويه. مثلا في نبات اسمه الجينسينج، ده مشهور جدا وبنشوف عنه اعلانات كتيره جدا. ده بينشط الدوره الدمويه كويس وما بيضرش برضه جدار المعده. يعني دي كلها اشياء موجوده. المهم ان احنا برضو بنعيد تاني وبنقول اشراف الطبيب مهم جدا. احنا جميل ان احنا نلاقي اعشاب لكل الامراض ولكل المشاكل، سواء خاصه بتجميل او امراض عضويه او غيرها، لكن الطبيب هو اللي يقول لنا ناخد ايه وما ناخدش ايه وناخده امتى وكميته قد ايه. ده مهم جدا، لان الاعشاب ممكن تمشي مع حد وما تمشيش مع حد تاني. ده كلام مظبوط جدا. زي طبعا استخدام بقى الزيوت الطبيعيه بقى، يعني مثلا عندنا زيت الجرجير، ده من الحاجات اللي بتغذي الشعر وبتطوله. زيت الخروع. بس الحاجات دي بتاخد وقت طويل قوي. ما احنا بقى دي محتاجه بقى طبعا هو طبعا احنا قلنا الحاجه الطبيعيه بتاخد مدى بعيد شويه، بس الاثر بتاعها بيبقى كويس جدا. وبيستمر معانا وما بيضرش الجسم، ملوش سايد افكت علينا، ملوش اعراض جانبيه بعد كده. حاجات كلها مغذيات طبيعيه، زيت الزيتون مثلا، زيت الخروع، زيت الجرجير. في زيت اسمه زيت الجوجوبا، ده بيجدد خلايا فروه الراس والبشره، ده ممتاز جدا. زيت جنين القمح بيساعد على انبات الشعر تاني. طبعا يعني هو مجال جميل جدا، واكيد كل الساده المشاهدين عندهم العديد من الاسئله علشان يعرفوا كل واحد مشكلته تتحل ازاي. احنا ان شاء الله هنعاود يعني ان احنا نلتقي بحضرتك واتكلمنا اكتر عن امراض معينه هنبقى ناخدها من الساده المشاهدين واسئلتهم وطلباتهم وهنتكلم عنها اكتر. تحذير في الاخر توجهه لكل الساده المشاهدين عند استعمال اي اعشاب طبيه. تمام. نقول لهم ايه ويعملوا ايه؟ نقول لهم طبعا ان احنا لازم نرجع لاستشاره الدكتور في البدايه. تمام. الاعشاب دي احنا بنيجي ناخدها بغرض وقائي، مش بيغني عن استشاره الدكتور، لا بالعكس، احنا بناخدها عشان نحمي بيها جهاز المناعه بتاعنا، بنقوي بيها نفسنا، بتحمينا من امراض ثانيه. تمام. وكل ده طبعا بجرعات محسوبه، يعني ما نقدرش نزود في الجرعه عشان عايز افكت بسرعه، او ان انا عايز مثلا يحصل لي تاثير سريع قوي. لا، انا اخد جرعات محسوبه واسال فيها المختص، يعني اخد جرعه قد ايه، ما ازودش عن كذا او ما اقللش عن كذا عشان اخد الافكت اللي انا عايزه. وفي الاخر يعني بحب اشكر الساده المشاهدين. احنا بنشكر حضرتك جدا، بنشكر اعزائي المشاهدين المهندس حسين السيد متخصص في الاعشاب الطبيه، ونلتقي بحضراتكم بعد الفاصل.